ساعتك جديدة؟ Wow، نسوة. شكرا. حاطة كل تقلة لتتقرب منه. Cheers. انت شربان، لو كنت داير بالك على حالك ما بترجع بنص الليل وانت عم تشرب مع المرأة اللي كانت تطلع مع ابوك. آخر الليل. إن شاء الله أعرف إنه صاير شي بينك وبينه يا نديم. خبريني الحقيقة، بفضل أعرفها هلا ولا كفي حياتي بكذبة. فيفيان. يوميا بعد الأخبار على ال MTV. هيدي البوكيه لإلك بس مش معروف منين.